راديو تغراي زينا حدا ساعات جميرو لهم نحدا ساعات كتعنحيو كتكتاتلونا بخبرين قدام سلامت عني هبلنا أدمزتي راديو تغراي زينا حدا ساعات جميرو لو فلما كاندي زعوتاتنا كنلاليكم وانا قداي زوان هلونا ندحنة نستغراي مرقاقات يخلو أبوهم برحوحات دكتور دبرتسيان قبر ميكائيل قريصهم نابي هزبو ستوكوسا ودقاتو أكالات أفا بزبل بهالو زلالة تقاد لاي حيلو مرايا جغنتو استعزبو فانكال زل مصوعي هيبو مويم زهر مسوات من بل 3 عامة ملكيتنا دما تنتانا السنادين لنا تاريخاو ترجم لكاتي عسرت حدا معقابن سلام استقراي ناب نور مملاسن اب زغبر صعري مرحت تقراي حدنتو متنخيرم نهزبي كاب زلو فتنا كوصو يغبا خلو نبرتي وردا سو حساسه طابيا ماروا صويعم محبر تقادلت تقراي جنفر مقلان نغودات كوينا تقراي محكمه زوعل عليه 1 مليون برن 957 شحن كومشن حربيه تقراي اركيبم اليوم كالوت سبورتاو زعتت التقاليلو زينا حد ساعة راديو تغراي مساقوم كتصنحيو فنونا بغطها ما أخلاي معبل 910 كيلو هرتز بي اف ام دما 98 نتبارو كترخونا تخلوم بتوسعون عبد الحرقات فيسبوك ونيوتيوب تغراي تلفزيون كترخونا تخليكم زيناتنا مرحكم مساقوم تصنح استير قبر سلوسية دمت بطريتناكم كبدصح دما ترنياتي كنش على الساعة حبيرنا اللوم نفتي فلما حبريتها كنت تفكر كلنا بعصرت حدا لكاتيت حدا شحنت شعات 267 عام تمرت أبي برخة دبيت استمسرته هزباوي ويانا حارنا تقراي ويدما حوحات أنصار سرعة درقي برتاو قالسي زكايدا قد ليوم ني عسران شمونتن عامتات أبي السلطان أبي زن حلوان ناي إثيوبيا لعلونتن وشتاو بوليسن أبي موسان أبي إجام نيروم كتقاو قالسي حوحات نخ مسرات أسر زخونو تمهارو تقارو يونيفرسيتي أديس أبابا زت أيشو محبر قسقست بهرة تقراي ويدما ما قفت زببهال زي سرع ودابن يروم ما قبت بحدش عند شعات 266 عام تمرت أو إثيوبيا نتي بتمهر استولع عام تتقيمو سلطان زحزة وتدراو حيل جوجل درجي نتيجة يوم ما قبت بشمون تمناسي بحبو يتمسرتو أفت شعو زنورو مناسي دما كنا لكم حدا بريه أبرها ويدما أرجعو يو خلاي فانتهون زراتيون ويدما جداي سالساي ملقيتا حجوس راو عدما أمباي مسفن ويدما سيوم مسفن حمشاي أمهات صحية ويدما أباي صحية شرشاي عوازجي بيانا شو ما ألم سجد منجشة شام نايزر وجسسة ودما أجازي يوم نيرم سلزخنا دما أمر رحى ما جبت عتقاو قال سين مولع زخلهم مسندات بموجان نبع يوم كفال جيرم نيرم استوسنا جبهن حزباو جنبارن ركب المفتار نبي إرترا كيدوم قال يوم دما أبي كتمات تركب حزبي نبي مودا وفيرو عسرت حدا من عسى دما عتقاو قال سين مسار أبي معراب تجري نبز ركب برخاتات نبدا دبيت وزويبل كنا نبب كابز رخاونا يوم حبريتام مبلغ 51 عامات بعل عسرت حدا لكاتيت استمزابل هزبن جزاعت نخملس كنسرحلو كخون يقبايلهم دكتور دبرتسيان قبر ميكائيل أبومبر ودو حوحات دكتور دبرتسيان قبر ميكائيل بمخنيات مبلغ 51 عامات عسرت حدا لكاتيتن وانا وقدات مسرت جيروم أبزهو ومجلاتي كمزول ودما اتبعال تنذكر استمزابل هزبن جزاعت نخملس حدنة هزبون خرجاجز كنسرح كخون يقبايلهم أبز حزوان وعلي برتورا بجلس تتحيسو توخسن دبدابن زفت سملوك كم زلو زقلزو دكتور دبرتسيان انت خونا استقراي خونا ودو حوحات فلا ما يحريو سلامي بمال بتدقاقامي نحبرة أوروبان حورات منقستاتن بفلاي دمان نحبرة أفريكا لعلي 10 جزي دبدابي كم صحفو يوم قليزهم حزوون دليتنا بزتن سلامن كفتحيوز أو عيد سلام ترقاقيزو جنسو زبل تقراواي كلو أي خلني لهم دكتور دبرتسيان قبر ميكائيل أبي الزهب ومقلاتي
نابي تمثل زعبا كنوصلكم بعد 10 حد لكاتيت نتنذكر استمزابل حزبن ግዛኣት ንኽምለስ ሓድነት ህዝቡ ንኽረጋገጽ እንሰርሐሉ ክኸውን ይግባእ ኹሉ ኣብ ወንበር ውድብ ህወሓት ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ገሊጾም ኣብዚ ጉዳይ መሳርሕትና ገብረ እግዚአብሔር ገዳሙ እቲ መግለጺ ተኸታቲልዎ ኣብ ወንበር ውድብ ህወሓት ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ብምኽንያት መበል 51 ዓመት 11 ለካቲትን እዋናዊ ጉዳያትን መሰረት ገይሮም ኣብ ዝሃቦ መግለጺ እቲ በዓል እንትንዝክር ዝተማዛበለ ህዝብን ግዛኣትን ንክምለስ ሓድነት ህዝቢ ንክረጋገጽ እንሰርሐሉ ክኸውን ይግባእ ኢሎም 51 ዓመት የካቲት 11 እንትንዝክር ካብ ታሪክ የካቲት 11 ተማሂርና ከም ዘይተመሉ ዕማማት ክምልእ ሓድሽ ጠለባት ህዝቢ ትግራይ ከምኡ ክንፍጽም ቃልና ንሕድሰሉ እዋን እዩ ካብ ኩሉ ለዓለት قدامي بدونا هلونن مسألة تجرين أي مرجع تلاقي لا أنا متجزأ تجرين أي مرجع حرازي وص حزبنا حراوس مباري استمزا بلز تسددن نمربطو كملس نور هيوت خاطنا نور هيوت خاطو قال صلي زلنا عبز حز أوان وعلي بريتوريا بجلسة تتحيسو تخصن دبدابن في الصمال لخناتات كم زلون أرد يوم وعلى اسم بريتورياس أبسط تحصل لخين كاي بزارات راح انت هنا بتكبر تكبرنا يتحسد بوزح من قد كل ذي خيلي كن بتقصي تحصل ناي توكس دم مالي نيرو تتوكس دم مالي كريفو ناوغنا نامسراو تግራይ ዝተቆሰሉ ናህዝብና ውን ተቆሰሉ ዝደብደበሉ ኩነታት ኮይና ኢና ብዙሕ ሓደጋውን ዝበፅሐሉ ኩነታት ኮይና ኢና ንዝክረሉ ተኾነ ህዝብ ትግራይ ኮነ ውድብ ህወሓት ፈላማ ሕሪኡ ሰላም ይዝወሉ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል በተደጋጋሚ ንሕብረት አውሮፓን ሕብረት መንግስታትን ብፍላይ ድማ ንሕብረት ኣፍሪካም ልዕሊ 10 ግዜ ደብዳቤ ከም ዝጻሓፉ ገሊጾም ገሊጽና ኢና ንኣፍሪካ ሕብረት ገሊጽና ኢና ነቶም ካልኦት ዲፕሎማቲክ ማሕበረሰብ ዝበሃሉ ማለት ርከባቱ ነሎ ቀጻል ርክብ ኩል ሻዕር ክብልሙን ነይሩ ማለት ርከባት ኣለይ ቶም ዲፕሎማቲክ ማሕበረሰብ ዝካታተሉ ተስናይ ኣሜሪካ ይኹን ተስናይ ኣውሮፓ ይኹን ካልኦታት በቃ ዚኣታ መልእክትና ወላ ሕዝቡን ከምዚ ይገብረሉ ሰራዊት ይሰድድ ዘሎ ትግራይ ይኽባእ ዘሎ ናይ ዲፕሎማቲክ ማሕበረሰብ ተኹሲ ዘይደሊ እንተኮይኑ ሰላም ዝደሊ እንተኮይኑ እዚ ከባቢ ግዳፍ ክባሃል ኣሎ ጻቕጥ ክግበር ኣሎ መግለጽ ራሕ ይኩነን መግለጽታት ማውጽኦም ከዮም ዝሓለፈ ኣብዚ ሕዚ እዋን ሓድሽ ካልእ ሓደጋ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ይመጽእ ኣሎ ዝበሉ ዶክተር ደብረጽዮን ነዚ ንምምካት ድማ ሓበራዊ ቃልሲ ይጠልብ ኢሎም እዚ ዝግበር ዘሎ ዘልኒዮ ያው ናይ ወራር ምድላው እዚ ዘልኒዮ ናይ ወራር ምድላው ኣብ ትልሚ ዝነበረት እንቅስቃሴ ዝረአ ዘሎ ትዝበልናዮ ኣብ ቤት ምክርታት ዝዝረብ ዘረባታቱን ያው ዓበይቲ ሽማግለታት ሓደ ግዜ መጽኦም ናዮም ብዛ ዓፋር ገጽ ውግእ ነይሩ ብዝብል ኣብቲ ደቡብ ትግራይ ዝነበረ ተዓገሱ ሰላም ገበሩ ተባሂልና ኮታሕትና ታገርና ንሕና ሰላም ገበሩ ክባሃል ዘሎ ምስ ኢልና ኮረዲና ሰዲና ሰላም ገበሩ ኢሉ ሰዲዱ ሽማግለ ሰራዊት ይዝአክብ ዘሎ ንኣከበውን ይጸኒሑ ሕዚ እውን ድሌትና ብዘተን ሰላም ንክፍታሕ እዩ ጻውዒት ሰላም ተተረጊጹ ግን ስቕ ዝብል ትግራዋይ ክህሉ ይኽእልን ኢሎም ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ኣብ መግለጺኦም ሰላም ጻውዒት ተተረጊጹ ግን ስቕ ዝብል ትግራዋይ ክህሉ ይኽእል መንነትካ ናይ ምጥፋእ ነበርያ ነበረን ገበሮም ኢና እንተኮይኑ ነበርያ ነበረን ኮነ ንኽእል ከም ህዝቢ ንሕና ካብ ምድረ ገጽ ክነጥፍኦም ኢና ኣክታፍ ሽኩርቲ እዮም ዝግብኦም حنت نجار كي حزب زي خون زي سرحنا زي حلفة حزب نسرح كتشن 10 سلسلة يكون اليميلا حزب كم كتشن 10 سلسلة يكون أنا ካብ ጉዳይ ለካቲት 11 ዝጥምት ሓበሬታ ከይወፃና መበል 51 ዓመት በዓል ለካቲት 11 እንትነኽብር ፈተናታት ናብ ረብሓ ብምቕያር ንሓበራዊ ፀገማት ሓበራዊ ፍታሕ ክነናድየሉ ክኸውን ይግባእ ይኩሉ ዋና ኣመሓዳሪ ወረዳ ደጉዓ ተንቤን ኣይተ ገብረ ኪሮስ ኣረጋዊ ገሊፆም መበል 51 ዓመት በዓል 11 ለካቲት ምጅማር ብረታዊ ቃልሲ ትግራይን ልደት ህወሓትን ብዝለዓለ ጽምብል ንምኽባር ሰፋሕቲ ምድላዋት እናተገበሩ ከም ዝግመጹ ዝሓበሩ ኣይተ ገብረ ኪሮስ ካብ 1 ለካቲት 2018 ዓመት ምረት ጀሚሩ ኣብ 31 መፋሳት ሃፍቲ ተፈጥሮ ናይ መሕዋይ ስራሕቲ ይሳለጡ ከም ዘለዉ ሓቢሮም ኣይተ ገብረ ኪሮስ ወሲኾም ዘጋጥሙ ውሽጣውን ግዳማውን ፈተናታት ናብ ረብሓ ብምቕያር ንሓበራዊ ፀገማት ሓበራዊ ፍታሕ ክነናድን ክሳብ ሕዚ ምላሽ ዝረኸቡ ሕቶታት ጉዳይ ተመዛበልትን ምምላስ ግዛእታዊ ሓድነትን ብሓደ ድምፂ ንዓለም ነቃልሕሉን ሓድነትና እነጠናኽረሉን ክኸውን ይግባእ ኢሎም ብፍላይ ድማ ኣብ ትግራይ ያጋጢሙ ዘሎ ኢኮኖሚያዊ ቅልውላው ብዝተወደበ መንገዲ ሰላማዊ ቃልሲ ብምሕያል ዘላቂ ፍታሕ ንኽነምጽእ ክንረባረብ ይግባእ ኢሎም እዚልና ታሪኽን ጅግንነትን ተጋዳላይ ገሰሳ ኣየለ ስሑል ወይ ድማ ገሰሳ ኣየለ ወይ ድማ ስሑል ክነዘኻኽረኩም ሎሚ ለካቲት 5 እዩ ለካቲት ክበሃል ከሎ ድማ ንህዝቢ ትግራይ ናይ ቃልሲ ናይ ሓርነትን ናይ መንነትን ወርሒ እያ ኣብዛ ወርሒ እዚኣ ኣካፍቶም ቀንዲ መስረቲ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዝኾኑ ብኣርኣያነቶም ዝጥቀሱ ሓርበኛታት ሓደ ተጋድላይ ገሰሳ ኣየለ ወይ ድማ ብሳጉኡ ስሑል እዮም ገሰሳ ኣየለ ኣብ 1915 ዓ.ም ኣብ ወረዳ ታሕታይ ቆራሮ ጣብያ በለስ ቁሸት ጨጓርዳም ካብ ግራዝማች
كابو غرازماچ አየለተላን ካበዲድማ ወይዘሮ ትበይን አስናቀን ተወለደ ገሰሰ ገና በህፃኑ እዩ ጠመንጃ አጢቁ ንሃገሩ ተሰሊፉ ጣሊያን ኢትዮጵያ አብዞረረሉ ዋን 1928 ዓመተ ምህረት ገሰሰ ወደ 13 ዓመት ህፃን እንኳን ተነበረም ፍቅር ዓዱ አገዲድዎ ናብ ማጨው ዘመተ ድሕሪ ምስጓጉ ጣሊያን ውን ኣብ ግዜ ስርዓት ኃይለ ስላሴ ክሳብ አባል ፓርላማ ኮይኑ አገልግሎዩ እንተኾነ ግን ገሰሰ ካብ ካልኦት ሰበስልጣን ዝፈልዩ ዓብይ ነገር ነይርዎ ንሱ ድማ ብድምጽ ህዝቡን በሐቅን ዘይደራደር ቆራጽ ነይሩ ኣብ 1960ታት ገሰሰ አየለ አባል ፓርላማ ኣብ ዝነበረሉ ዋን ንትግራይ ዝምልከት 25 አንቀጻት ዘለዎ ናይ መካት ጽሑፍ ቀሪቡ ነይሩ ካብዚኣቶም እቲ ዛዕቤን ለምውን ህያብ ኮይኑ ዘሎን ሕቶ ግዛታዊ ሓድነት ትግራይ እዩ ኣብ አንቀጽ 22 ከምዚሉ ንመንግስቲ ሃጸይ ኃይለ ስላሴ አጠንቂቁ ነይሩ ካብ ትግራይ ተቆሪሶም ዝተወሰዱ ዓድታት ካብ አላማጣ ክሳብ አልውሃም ወልቃይትን ተከዘን ብዘለዎ ይትረፉ ማል ቅሬታ ዝፈጥር እዩ ጸላኢ ዝወሰደ ቦታ ኳንተመና ተመለሳ ነዚኦም ካብታት ንምምላስ በጥብቂ ክንሓስወሉ ይግባ እዚ ሕቶ እዚ በሰላማዊ መንገዲ ምላሽ ምሳነም ሓርበኛ ገሰሰ አየለ ወዲ 52 ዓመት ኮይኑ ብሄራዊ ሽማግለ ከይበለም ኣብ ለካቲት 1967 ዓመተ ምህረት ናብ በረኻታት ደደቢት ወረዳ ምስቶም ንእሽተይ ደቁ ዝኾኑ መናሰይ ተጋደልቲ ተሰሊፉ ብብልሕን ብስለትን ድማ ንቃልሲ ወያነ መንገዲ ጸረገም በዚ ብልሑ ድማ ስሑል ዝብል ሳጓ ተዋሂብዎም ስሑል ነዊሕ ዓመታት ኣይተቃለሰን ሰነ 12 1968 ዓመተ ምህረት ኣብ ዓዲ ነብሪ ምስ ጉጅለ ጠርናፊት ብዘጋጠመ ጎንጺ መስዋዕቲ ክፍለኽ ኢሉ እዩ ንሱ ይሰዋ እምበር እቲ ዝተወልዐ ናይ ቃልሲ ሽግን ድሕሪ 17 ዓመት ዓወት ተምጽኡ ለሙን ታሪኽ ንድሕሪት ተመሊሱ እቲ ስሑል ቃለሰሉ ዝነበረ ግዛታዊ ሓድነት ትግራይ ኣብ ሓደጋ ወዲቑ ይርከብ እቲ ቅድሚ 3 ዓመት ኣብ ፓርላማ ዘስምዑ ድምጺ ለሙን ኣብ ነፍስ ወከፍ ተጋዳላይን ተጋዳሊትን ቅሬታ ይቃለሐሎም ብስተወሰድዎ ይትረፉ ምባል ቅሬታ ዝፈጥር ይዝብል ናይ ስሑል መተሓሳሰቢ ለሙን ናይ መላእስ ትግራይ ጽኑዕ ቁዋም ኮይኑ ይቀጽል ኣሎ ኣብ ቃልሲ ትግራይ ልዑል አስተዋጽኦ ካብ ዝነበሮም ደቂ ህዝቢ ከወጻና ናብ ሓደ ስውእ ጀግና ተጋዳላይ ዝጥምት ዛዕባይና ክንወስደኩም ካብ ዕድመ ንእስነቱ ጀሚሩ ፈታዊ ሃደንን ዓሊም ካምትኳስን መንባሩ መታዓዊቱ ይምስክሩሎም ኣብ ብረታዊ ቃልሲ 17 ዓመታት ድማ ብወታደራዊ ጅግንነት መዘና አልቦ መንባሩ ኣይኮነን ወገን ጸላውን መስክሩሉ ዝሓደረ መንባሩ ታሪኽ ሰኒድዎ ዝርከብ ሓቂ እዩ ብፍላይ ናብ ህዝቡ ዝተኮሰ ውድቀቱ አቀላጠፈ ብዝብል ኣባሃሉ ድማ ንዝፍለጥ ተጋዳላይ ሓየሎ መርአያ ጅግንነቱ ዝተዓዘው ድማ ፈንቅል ዝብል መጸውዒ ሂቦምዎ ኣብ ወርሒ ሰነ 1967 ዓመተ ምህረት ናብ ገሊ ተጸንበረ ሓየሎም ካብ ተራ ተዋጋይ ክሳብ መሪሕነት ቃልሲ ክበጽሕ ብዙሕ ግዜ ኣይወሰደሉን ብጅግንነቱን ህዝባውነቱን ኣብ ልቢ ህዝቢ ትግራይ ሰፈረ ሓየሎም 6 ለካቲት 1988 ዓመተ ምህረት ሕልፈቱን ትስማዕ ድማ ንብዙሓት ሰንበደ ነይሩ መሳርሕትና ዮርዳኖስ ገብረስላሴ ኣብዚ ጉዳይ መበል 30 ዓመት ዝኽሪ መስዋዕቲ ጅግና ነፍሲር ሜጀር ጀነራል ሓየሎ መርአያ ዝሰናደእቶ ትሕዝተሎ ናኡ ክነስክረኩም መብዛሕቲኡ ከተመታይ ክዳውንቲ ከተማ ለቢሲኡ ናብ ገድሊ ዝጽንበር ዝነበረም እንተንሱ ካልኣይ ርእሱ ክልተ ኣውቶማቲክ ንጽል ብረት ገምባለን ተመላጠጥ ሳእንን ረጊጾም ምስ ሙሉዕ ጥቆምዮም ናብ ገድሊ ትግራይ ዝተጸንበሩ ካብ ዕድመ ንእስነቱ ጀሚሩ ፈታዊ ሃደን ዓሊም ከም ትኳስን ጾታ ኩዕሶ እግርን ዝሕጉሶ ቆልዓ መንባሩ ናይ ቀረባ መተዓቢቱ ይምስክሩ 1948 ካብ ኣቦኡ ደጃዝማች ኣርኣያን ወላዲቱ ወይዘሮ ሮማንን ኣብ ዓዲ ነብሪ ኢድ ዝተወለደም ፍረብራኽ ትግራይ ዝኾነ እዚ ሰብ ናይ ቀዳማይ ብርኪ ትምህርቱ ኣብ ከተማ ዓዲ ዳዕሮም ካልኣይ ብርኪ ድማ ኣብ ከተማ ዓዲ ግራት ቤት ትምህርቲ ኣግኣዚ ከም ዝተኸታተለም ታሪኹ ኣብ ዝሰነዱ መጽሓፍቲ ሰፊሩ ይርከብ ካብ ቀደሙ ወጻዓ ዘይቅበልን ሰብን ትብደል ምርኣይ ኣይፈቱን ነበረሞም 1967 ዓመተ ምህረት ምስ ወዲ ሓፍቱ ብርሃነ መስቀል ናብ ደደቢት ወሪዶም እዚ ቁምጣ ዝወደየ ዱልዱል መንእሰይ ድሕሪ ዝተዋሃቦ ወተሃደራውን ፖለቲካውን ስልጠና ከም ሓደ ተራ ተዋጋኢ ኮይኑ ተመዲቡ ወለዱ ሓድሽ ኢሎም ሰመይዎም ገድሊ ትግራይ ድማ ሓየሎም ኢሉ ዝተቀበሎም ሓየሎም ኣርኣያ ፈንቅል መግለጽ አልቦ ትብዓትን ጀግንነትን በተሓደገጽ ርህራሄን ለውሃትን በተኻለ አጣሚሩ ዝወነነ ሓየሎም ካብ ጊዜ ናብ ጊዜ እንሓየለን እናተርናዕን እንትኸይድ ካብ መራሕ ጋንታ ክሳብ ዓበይቲ ዓወታት ዝሓፈሳ ቦጦሎኒታትን ብርጌዳትን መሪሕዩ ቅዲ ኹናት ዝሓንጸጽን ዝተዋግአን ሓየሎም ብሰራዊትን ህዝብን ኣዝዩ ዝፍቶ ሰብ ነይሩ
ረሓቕ ጸወታን ወኻዕኻዕን ኣዝዩ ስለ ዝፈቱ ድማ ሙዚቃ ይሰምዕ ባህን ትብሎ ድማ ክራር ልዒሉ ንብጸቱ ይደርፈሎም ምንባሩ ተንቀሳቐስቲ ምስልታቱ ህያው ምስክራት እዮም ለማ መለና ኢና ምንዳይና ኢና ታይኮን ካዳጽ ሙዚቃና ወኻኒ ያምታ ኺለ ያልሃ ያኻታይ بشفنكايا زي بشبن حقنا غيا تتحرقون طلعتيا ደቁ ብስምስዋዓት ብጾቱ ሰየማ ሓየሎም ፈታው ደቁን ሓዳሩን ኢሉውን ሓላፍነት ስድራ ዝስምዖ ኣቦ መንባሩ በዓልቲ ቤቱ ትምስክር የዋህ ቤተሰቡ ዝኽብር ሓዳሩ ዝኽብር ብኦቦ ደቁ ጽቡቕ ሰብኣይ በዓልቲ ቤቱ በአንደበት መቃለስቱን ትግለጽ ሓየሎም ግልጺ ንብጾቱም ንጸላእቱ ድማ ዘይተገማቲ ኣብርእሲ ምዃኑ ንሱ ዝወዓለሎም ዓውደ ግንባራት ክዕወቱ ብዛዕባ ምዃኖም ኣይትጠራጠርን ይብሉም ኩሎም ዘካይዶም ውግኣት ድፍረት ተመልኦም ብልሓት ተመልኦም ቅልጣፈ ዝተመልኦም ብዛዕባ ዓወቶም እርግጸኛ ትኾነሎም ወፍርታት እዮም ብውልቁ ከም ሰብ ግልጽነት ዝመልኦ ናይ ወጻኢ ሰባት ኦፕን ቦክስ ዝብልዎ ዓይነት ሰብ እዩ ነይሩ ንጸላእቱ ድማ ዘይተገማታ እዩ ላዕለዋይ ይኹን ታሕተዋይ ይኹን እሚንካ ካርታ ርኢኻ ምዕዋት ዝነበሮ ታሪክ أنا يرسعن. أبى استفلالي عود جنبارات صلاة زرع حيلهم رهره بقبقن فتاو صوتان من باروون مسؤول وعلو زنتوهم اتخالي سب النويم. حيلهم كبسمتن تسعوتايو فتاو سبي بقبقيو. سجم كجات مخلو كابهاجرون اللي حزن حزنوا سب كي سمعوا يحبا يخوني جن بقبقيو. بمقول البحريون تبعتون زل اللي حيلهم كبج أفنا بجاف أبزر كبل بهزب تجراي إذا سفريهم كم رأي نايزي فنكل زبل ساقوا ذهبوا ورايتوت بقى ما يتنزقوا صار دقهم حيلهم زبل سم أتم يقومهم نحيلهم نادهم زجلسوا بزحت يوم. أنا ما حيلهم أبدهم ما بس جاو كرفتوا ملاك عبه التعينوتوا فتح خدلكم أصوعتوا حوقات الراس حن صلوتوا طبرهم قتلهم صلوتوا أو عليهم جنادي يفتوا من استسمع يزنح خافتوا ود حفتوا برهان مسكال أبزع من العلماء صنيعون تكالس بخبر دحر مسوؤهم مرير حزن زي تسمعوا حيلهم وديك أبي اللون زبل كبيد حطوا عباي حفتوا وحل الأجباب أليو بزمساتون ختم اللس دحر مكبار بلوبجن رجيت كيو زل خمريتس مقابر ودخ مخان تتفلتي انت يكون مبال كيلو وهيو نوش تجيرو بتبعت كالسو زغات سلام فعل متكل نيرو حيلهم كم حدا مسارتاو تجدالي كم حدا مرح سراويتن كويناتن دفار مهازين طبابنيان أبو بزحات عوتات نيروم كم حدا هيوتو نوصل حزب زوفي تقلاساي دمام نتصقومات حلاين بقبقن إلوون جنوغ نيروم نقال سود سوعات كاب ديابو كساب موياليم كاب أسوسا كساب ميلي دحر مبصح أبزي استولد اللوبوتا بخبر عارفو زول السب ولداد وتصل حزبين ناي وترو ملأختو أجوهم برتعو قصلو زخونه زير الساعة بعالفولي تاريخ تقالاساي سبيو ازي أبا عدنا بريد بوررتي أبا زعنا وحاولتم تسندو زنبرة قال مسكرنات يوم نافز بوستوكوسم ودقتو أكلاتفا بزبل رزين أبا هلو هزباونتو أمسكرو زحدره حيلهم أبا قوتات أسقدم كسب ملاكة تماتات زهاجر سمون جنناتون زغلن حيلهم نعمتات أبا زبانو بسنك الزنبة رمتات آيتي سونتو محن تخون زيتن بركخ حيلهم أبحان تمشت بحان تتقيت بحاد سب شدشت لكاتيت شحن شعات تميتن سمانين شمونتن عام تمرت هيوتو حالفو حيرو ماي كحيرو ماي كحيرو ماي كحيرو ماي إنك خاسر بن زينا حد الساعات راديو تجري نقصد كرات سماعتي أبو ردا حساء وفرق وحمد الماين نزل قلمعتنا حرنتنا بزبل تيمام أبي عصر شمونت مفاسس بوعونن من فسنا تسرح يركب أفتى وردا شمونت تبعتن عصر شمونت مفاسن لعلي عصر تشرح حزبي كتيتو يسرح ملا ويوم كيلا توردا أي تايل محاري حبيروم زلو بشم فلا ما يسوء تسيمات تابع حفتم قشت كرن مفاسس ما يتصحلو حزبي ببوداو توديون تنابيون يلمع كم زلو غليصم افتات ابيع
ኣፍታ ጣብያ ሓፍቶም ክኢላ ገጠር ልምዓት ኣይተክብሮም ዓለም ከም ዝገለጽዎ ህዝቢ መሳርሕታት ሒዙ ኣብ ዝሓፀረ እዋን ንምሽፋን እኽለ ማይ ሒዙ ብምውፋር ብወነን ናህርን ይሰርሕ ከም ዘሎ ይገልጹ። ነበርቲ ጣብያ ሓፍቶም ቁሸት ከረን ዝኾኑ ሻምበል ጸጋይ ሃይለን ኣይተገብረ ዋህዲ ተኽላይን ብሓባር ከም ዝበልዎም ትማሊ ጅጋኑ ዝወደቕሉን ሽንጥሮታትን ጎታትን ኣብዚ ሕዚ እዋን ኣሰር ጅጋኑና ንምዝካር ከባቢና ብሓምለዋይ ልምዓት ክሽፈን ኩሉ ዓቕሙ ዝፈቕደሉ ኩሉ ኣብ ስራሕቲ ዕቀባ ሓመድን ማይን እናተሳተፈ ከም ዝርከብ ኣረጋጊጾም ኣብ ዞፍሪ ሓረስታይ መናእሰይ ደቂ ኣንስትዮ ብዝለዓለ ድሌት ይሰርሑ ከም ዘለውን ኣመራርሓን ወረዳን ጣብያን ድማ ንዝገብርዎ ዘለው ዝተዋደደን ዝተነበበ መሪሕነት ኣመስጊኖም ክብል ሓበሬታን ርክብን ወረዳ ኣሕሳኣ ሓቢሮሎም። ትካል ገባር ሰናይ CACT ኢትዮጵያ ብዝተገበረለን ሓገዝ ናብ ምርባሕ ደርሁ ብምእታውን መነባብሮን የማሕሻ ምህላውን ደቂ ኣንስትዮ ነበርቲ ከተማ ፋጺ ገሊጸን። ወይዘሮ ኣልማዝ ተስፋይ ቅድሚ ጆኖሳይዳዊ ኩናት ኣብ ከተማ ፋጺ ኣብ ስራሕቲ ሸቐጣ ሸቐጥን ምፍራይ እኽልን ደርሁ ተዋፊረን ካብ ባዕለን ሓሊፈን ንኻልኦት 3 መናእሰይ ዕድል ስራሕ ፈጢረን እኳ እንተነበራ በቲ ደማዊ ኩናት ስራሕተን ድሕሪት ተመሊሱ ምጽንሑ ኣዘኻኺረን። ድሕሪ ስምምዕ ብዕሊ ፕሪቶሪያ ግና ካብ ትካል ገባር ሰናይ CACT ኢትዮጵያ ብስተገርለን ደገፍ ኣብዚ ሕዚ እዋን 150 ዝኣኽላ ደርሁ ብምፍራይ መነባብሮን የማሕሻ ከም ዘለዋ ወይዘሮ ኣልማዝ ተዛሪበን። ካልእ ኣብ መሸጣ እንቋቑሖ ዝተዋፈራ መራሒት ስድራ ወይዘሮ ኣይናለም ካሕሳይ ብወገነን እቲ ትካል ገባር ሰናይ ምስ ማይክሮፋይናንስን ደደቢት ብምትእሳር 300,000 ብር ልቓሕ ክረኽባ ከም ስለ ዝገበረን ማዓልታዊ 1,500 እንቋቑሖ ካብ ዝተፈላለያ መፍረይቲ ደርሁ ብምዕዳግ ናብ ዕዳጋ ብምቕራብ መነባብሮን የማሕሻ ከም ዘለዋ እየን ተዛሪበን ዘለዋ። ክኢላ ልምዓት ደርሁ ቤት ጽሕፈት ዘፈር ቁጠባ ወረዳ ጉለ መኸዳ ኣይተ መስፍን ገብረ መድህን ቤት ጽሕፈቶም ምስ ትካል ገባር ሰናይ CACT ኢትዮጵያ ብምትሕባር ኣብታ ወረዳ ን157 መናእሰይ ዝርከብዎም ልዕሊ 400 ወገናት ኣፍረይቲ ክኾኑ ናብሮኦም ከማሕሹ ይስራሕ ከም ዘሎ እዩ ጸብጻብ ሓበሬታን ርክብን ወረዳ ጉለ መኸዳ ዘመላኽት። ብሓደሽቲ ምህዞታት ተሰኒዩ ማሽናት ብምፍራይ ናብ ተጠቀምቲ ንምቕራብ ጀመሮ ስራሕቲ ኣጠናኺሩ ይቕጽለሉ ከም ዘሎ መስፍን ሜታልስ ኤንድ ኢንጂነሪንግ ገሊጹ ኣሎ። ሕውየት ኢንዳስትሪ ትግራይ ንምርግጋጽ ብለዋጣይ ስትራቴጂ ዝቕጽል ዘሎ መስፍን ሜታልስ ኤንድ ኢንጂነሪንግ ብሓደሽቲ ምህዞታት ተሰኒዩ ማሽናት ማዕድን ብምፍራይ ናብ ተጠቀምቲ ንምቕራብ ጀመሮ ስራሕቲ ኣጠናኺሩ ይቕጽለሉ ከም ዘሎ ዕላው ገይሩ በዚ መዳይ ኣብ ትግራይ ዘለው ጸገማት ብኣግባቡ ንምፍታሕ ዓሊሙ እኹል ዳህሳስን መጽናዕትን ከም ዘካይድን እቶም ኣብ ህዝብን ሰብ ሃፍትን ዘለው ማሕነቆታት ብምንጻር ብሓድሽ ምህዞ ዝተሰነዩ ማሽናት ከም ዝተመሃዙ ምክትል ሓላፊ ኮርፖሬተር ምርምርን ልምዓትን ትካል ኢንጂነር ገብረ እግዚአብሔር ኣረጋዊ ይሕብሩ። ኣብ ትግራይ ምስ ዕደና ወርቅን ካልኦት ማዕድናትን ተተሓሒዙ ኣብ ልዕሊ ሰብን እንስሳን ዝበጽሕ ማሰይቲ ንምትራፍ እቲ ዕደና ብዘመናዊ ሜላ ተሰኒዩ ንኽካየድ ዓሊሙ መስፍን 3 ዓይነት ማሽናት ከም ዘፍረየን እቶም ማሽናት ብምጽባጽ ትሰርሕ መጽረይት ወርቂ ማሽን ኢሉ እውን ተሓቋኒ መጽረይ ወርቅን ተሓምባቢ መጽረይ ማሽንን ከም ዝኾነ ዕላው ገይሩ። በዚ መዳይ ንቐጻሊ መስፍን ሓድሽቲ ምህዞታት ንምትእትታው ኣብ ከይዲ መጽናዕቲ ከም ዝርከብ ዘብርሁ እቶም ሓላፊ ንእምኒ መቑረጺ ዘገልግሉ ማሽናት ከም ዘፈረየ ዝሓበሩ ኢንጂነር ገብረ እግዚአብሔር ማሽናት መልመጽ እምኒ ንምፍራይ ኣብ ከይዲ ከም ዘሎ እዮም ዘረጋገጹ። እዞም ማሽናት ኣብ ማሕበረሰብ ምስ ስነ ህንጻ ተተሓሒዙ ዘጋጥሙ ዘለው ጸገማት ከም ዘቃልሉን ስሉጥ ቁጠባዊ ሕውየትን ዕብየት ስነ ህንጻ ትግራይ ግዲኦም ከም ዘበርክቱ እውን ዘለዎም እምነት ገሊጾም። ጎና ጎኒ ዝማሽን መጥሓነ እምኒ ቀደም ክብል ብምስራሕ ናብ ዕዳጋ ከም ዘውዓለ ዝዘኻኸሩ ኢንጂነር ገብረ እግዚአብሔር እዚ ምስ ዘለዎ ጠለብ ዕዳጋ ተኣሳሲሩ ተጠናኺሩ ይቕጽል ከም ዘሎ ኣብሪሆም። መስፍን ሜታልስ ኤንድ ኢንጂነሪንግ ከባቢያዊ ጸገማት ማሕበረሰብ ንምፍታሕ ካብ ዘፍርዮም ዓበይቲ ማሽናት ብተወሳኺ ንደቀቕትን ኣናእሽትን ስራሕቲ ዘገልግሉ ማሽናት ብምፍራይ ማሕበረሰባዊ ሓላፍነት ንምፍጻም ዘለዎ ቁርብነትን ድልውነትን ዝለዓለ ከም ዝኾነ እውን እቶም ሓላፊ ኣብሪሆም እዮም። መስፍን ሜታልስ ኤንድ ኢንጂነሪንግ ንክፍሊ ዳይሬክተር ሚድያ መስፍን ከም ዝሓበሮ ድማ ከምዚ ዓይነት ስራሕቲ ተጠናኺሩ ከም ዝቕጽል እዩ እቲ ሓበሬታ ዘረድእ። እዚ ኢልና ንዘለው ኩነታት ተጻዊርካ ንምስራሕ ኣብ ዝግበር ጻዕሪ ዝምልከቶ ኣካል ንመንግስቲ ዘጋጥሙ ዘለው ጸገማት ኣብ ምፍታሕ ትኩረት ክገብር ኣብ ስራሕቲ ምፍራይ ጨርቃ መርቂ ዝተዋፈረ መርኣያ መንእሰይ ነባራይ ክፍለ ከተማ ዓዲ ሓቂ ገሊጹ። እቲ ጸገም ምስ ዘሎ ሁሉ ኩነታት ተተሓሓዘ ምዃኑ ነዚ ንምፍታሕ ድማ ዝተፈላለዩ ጻዕርታት ይግበሩ ምህላው ዘገንዘበ ድማ ዘፈር ቁጠባ እቲ ክፍለ ከተማ እዩ። ኣብዚ ጉዳይ መሳርሕትና ምዕራፍ ገብረ ጻድቕ ተወሰኸ ኣለዋ።
ቅድሚ 10 ዓመት ምስ መሓዝኡ በሓባር ብምዃን ነዚ ኣብ ስራሕቲ ምፍራይ ጨርቃ መርቂ ዝተዋፈረ ትካል ከም ዝኸፈቱ ዝገለጸ ምክትል ኣካያዲ ስራሕ ኤምዋይ ጋርመንት መንእሰይ ያሬድ አስገዶም ኣጀማምራ ትካሎም ይብርህ ካፒታልና ጠቅላላ 256,000 ከባቢ ነይሩ ክንጅምር ከለና 3 ማሽን በ5 ሓይል ሰብ ኮይና ዓርሰይ እውን ሓዊሱ ኢና ጀሚርናዮ 4 ትኾን ነራታ ተኻሪና ነርና ገዛ ድሕሪቱ ቦ ፕሮግረስ ነይሩ ኣብቲ ግዜ ነበረና ኢንዱስትሪ ና ምስግጋር ግዜ ነበረ ድማ ጽቡቕ ትኹረት እውን ነይሩ ብደቀቅትና ናሽተ በመንግስቲ ኩሉ ዳተሓገዝና ንሕና እውን ናህሪ ብስነ ስርዓት እንዳተወዳደርና ምስ ካልኦት ሃገራት ክንወጽሕ ዝግበአና ኢልና ዕላማ ሒዝና ጽቡቕ ፕሮግረስ እናተኸድነ ይጸኒሑ ማለት እዩ መወዳእታ ከባቢቲ ورنا تجمع هذا ناو إكسبورت ناتسجعنا نيرنا شو ቅድሚ ኹናት ተካለው ንብርክት ዝበሉ ወገናት ዕድል ስራሕ ፈጢሩ ጽቡቕ ምንቅስቃስ መንባሩ ዝሓበረ መንእሰይ ያሬድ ኣብዚ ሕዚ እዋን ግና ዝተፈላለዩ ጸገማትን ስጋኣታትን ከም ዘለዎም ይዛረብ ትዕጧን ክባን ነበረውን ወለድ ክፈሉ ዝብል በዚኡ ላብሌ ተደለይ ነገራት አቲና ክሸጥ ዘይግብኦም ነገራት ሸያይጥና ተዕዳም ወጻእ ግዴታና ኮይኑ ተዋጺና ሕዚ ምስራሕ መካየዱን ኣብሬን ረኸሉ ደረጃ ተበጺሑ ላብ 3-4 ሰራሕተኛ ጥራሕ ይንዮስውን ያው በኮንትራክት ማለት እዩ ናአትን ወጻእ ስራሕ ተረኸበት ናአቲ ስራሕ ዘይለ ናዕጸና ማለት እዩ ከዚ بدفتنا عيننا نعم أخل هجر وسيد خاك تشتغل زي تخيل سيف اللي هنا مخانو كله بلوك جروا ويقول تعزينا له مالتيو سلازي تسلم مركانات بقطي عتها زيادة الله تعيش مخانا سنا إيكونوميس أجمع جن استيل جف إنه يحزبون مالتيو سلازي عايز أجمع خوينا نيو ناي كابيتال ناي تدهن النت تا تنقص عيس خاخ الحمد لله هم قراني قد بهذي تصرح اللي يتقال خناتات مفتقرو زي كل تحاوس مالت مستزل خناتات مول أبو ملؤ نابت زنبرن مملاس كبيد زبالة من سياريد زلوت أجمعات المفتاح መንግስቲ ብትኹረት ክሰርሕን መንእሰይ ድማ ካብ ስደት ክቆጠብን ይጽውዕ መንእሰይ ህዚ ስደት ሎ ፎቶ ይኾነ ይስደት ናይ ሓቂ ምክንያት ኣሎ ምክንያታዊ እዩ እቲ ምክንያት ግን ብሓቢርካ ክፍታሕ ዝግበኦ ይምበር ካብ ሓዊ አይተማርጺ እሞ ኣብለለኻ ይሓዊ ትቻለንጅ ክትሓልፉ ትኽእል እዩ ኣብዚ ኮንካ መቅላሱ ተናእሰ በሊዓኻ ትሓድረላ ነገር ይትስእን ይጻይርካ ታግዜ ስቃዕ ትሓልፍ لخون القحط وسد عندها أزون كابل قحط وصلنا قدا يلي ده تلقاها ده ملسخان ده سرحها يتناورا يفتحوا الخنا أبزي سرح خلوه متعتقها مو كابيتال خلوه تايد أفتجروا يتأثيروا ملس قط بحال خلاها فيديو سلزي سو قلت ملاش يليو تغفلوا بحاله أبتكال MY Garment عدل سرح سفت أرلن وجنات بجيدان كابعلن حليفان سدراني حجزا خمزلوان كم زبالو تكالات كبرتات وعو خمز قباني جلسة صدقنا صدقينا برله أو جزاء على يسدر المرح وقطعني حدا قال علني حدا قال عون أو صدقت مرتيت يمهر لهم نارايس مالك أكازو أو زناز خضر اللي هو نرس تمسكني كاهم زي عبيتين عشان درجة التفاطر لا قد قافك بهاوني لقبو لتكالس لقبو بمنقص درجة أنا زي كل يلدلي أرسينك خالنا ولدي سدرانك حجز كيرنيو تعمي دسهالي كأول لا دمر لو خانا نجارلا لدلنا ينجار يحجزنا أيام كأوب تعمينا متحاورنا لا أبصر حتى مانيفاكتشرينج 4 ظرفتات كم زلوا زجلسوا حلافي زفر كتباك في لخته معد حكي أي تخبرهم تعدله أبتعود يستفعل الأجمعات كم زلون نمفتح دماغ خندست على سعر 5 جبارن يحبروا تنقل ختمة خامس زمن كاتم يجبر نزول أكلات اللون بانكي مداركتنا مايكروفينانس مداركتنا كالوتنا يقار الأحل اللوات كالاتنا ون مداركتنا لازم زيهم كينكا مسرح يزيد اللي سفيح مرد أخذ اللي من نغن أكد اللي مالتي منقص الزنيا خون تاتون استرجع أخون خل اللون مالتي اسم مداركت خون كوميونيكيت مقاري ثمان فاكتورينج زرفون كم متمساسالي لحظوت كالات قالنا أسرنا لحظ رخول العدل كنا ما تشاكي كم تلمل لنا زحزنا يوم نحنا كم بيسع فترة حلي خونس كم كلكتنا محتار عد حكون كم تلمل لنا زي قلت سلام والسناي تخونتات والسناي environment يوسناي مالتي نابزينا وزاكنا سكاغروكم كرات سمعتي إيران بأمريكا مدقعت تبصحوا ندادي زمحلال فلو وشمت مزابو هرمز كمتعصف ليتام حدا العلواي بعل سلطان إيران مدقعت تبصحوا ندادي زحلفلو وشمت مزابو هرمز كعصو مخانيوم أتنقيوم زلوم وانا صحفي بيت مهر ركبات وزا إيران جلال دقاني فيروزبادي أفتو زواب كنات تتلعلو قرب حيل ندادي أب حدقا كودعيو مزاو هرمز دما كعزو إلم بز دما تشاينا أزيا كمتهسن وزيتاونت اتدردرن تشاينا أقداسي مخانون روسيا ون كنات بمقوام كتكلا خلت تزعر كمزلا أملاخيتهم أمريكا أب نيوكلوراوي بروغرامن إيران وتدرو فتح كمزيلا دحرم جنزبان أب دردرن دبلوماسن كمزمزتهم حلافي وسيخهم حبيرهم بيت مخرر كبات وزا إيران كرمي عسرا عمتات بالعلواي مراحي تهاجر آياتولا علي كاميني استمسرت خوينو نيران بوليستات زمدنا وزاو قدات استراتيجيتاتن مفتحتاتون زهب تكاليوم إذا خامزي لكلو ترامب إيران أفت للزب أفت سمعنات انت زي باتيحام وتدراو سقومتي كوسدو مخانم مسك قدماي منستر إسرائيل
ቢንያም ኔታንያሁ ኣብ ዝገበርዎ ዝርርብ ምግላጾም ድማ ጸብጻብ ቢቢሲ የመላኸት نابلهم معنتي معلت انتايزول حوريتا دما كنوسدكم لومي معلت متحقوقا فيو ببعمتو أوقوتاترا أوروباوين عسر تخلت لكاتي تزخبر ازي معلتي متحقوقا كابك آلات نلعلي سمعيت زقلت سلام زهبكم أقون أمونغو سبات زلوت أمرت زد أناخر قليل قندما عميو ترقم زلوت تقباريوم ساينساو متنعتات كم زرعي ودما متحقوقا فنا أكلاون سنلبوناون تعنا دك سبات عبي تغمي ألو كنت حواقف كلنا دما أكلاتنا أوكسيتوسين استوى على هرمون فقري سلازمنجو سمعيت جنكات نخقنس يقبر يولم بتوسعي متحقوقا في سقط دم نمقناسن تركت لبين مرققاني حجز مس انفوت وسا متحقوقا في دما سمعيت بحتاونات يرحق سمعيت لحنات مرققان دما يفدر يولم إذا معلت زي نفورات راح زي كونس نسدرابيت نايك أربع عروخ ولاون نافلوت أوزلوم سبات كلهم دقفتنان أخورتنا نمقلات بوق أقات عمي لنا اتزرخبنا يو حابريتا نابد صباح زملكات كن متخلنا دما صباح معلت راديو يو عمل العالم زخبر معلتي راديو علم منغستي سبين بخلتشحن عسرتن أقوزاتر أوروباوين نودو حورات هاجرات نايت مرتسنا فلتاتن بهلن تكال يونسكو زقربو حسابيوم بو مسرت دمان عمتو أما بل 36 سنوي أخيبو يونسكو نتي حسابت دغوم على تعسر 3 لكاتي دما بأقوزاتر أوروباوين مالتيو بهاجرنا دما 6 لكاتي معلت راديو علم نخخون بقعت اتزغرب حساب أبهونتن عوتاتن راديو زمركوس مالت حسر بزبلا تكنولوجي تحنجيتو نايرحقون كاربان سماعتي أب حدا معدي ناي ممصعق زلو يو راديو أب أفريكا راديو تزحيل مرخبن بوزهان يو أب جلجل شنخات أفريكا انتزي كوينو راديو كابي تلفزيون زحتمو غازيتاتن كابي انترنتن زمركوسو مبزعت صحتي حبريتا سفح زرقحلو أبي تحتوي تطر منجستي خوينا نسرح راديو اللوا بوانصارون نصانتن اوجن سرح راديو اللوا بزحات افريكاوያን دما أبي حقراوያን فنو راديو كم زتكرو كال حقيو اتم مدبات دما تدراربتي يوميلنا اتزرخبنا يو حبريتام معلت راديو علم كاب إسراء عسر تخلت قطاطر أوروباوያን جميرو ببزحات تيماتات عمت كبعل صنيحيو اتي قدماي بعل نخبر غوليام ماركوني أبي هاجر طاليان بيزا يونيفرسيتي يو تبعلو مهنياتو دما ماركوني بحرشحن 895 قطاطر أوروباوያን نقندي مسرتا راديو زمحازه سنفلطتኛ بمخانيو زيلنا نعمنا لكاتي زوسد حبريتا كنملسكم انت هلاوه هزبومن عدمون يلوم كور مسوات نزخفلو جغانونا ذكرنا قدات نزوصحم جغاننا دما بشمع 10 حد لكاتيت كل مدياو حجزتنا خنغورلوم يقبايلوم اب سياتل واشنطن زنبرو دياسبورا تغارو سياتل كواشنطن دي سقصيلو بزح تغارو زقمطلو خوينو صنبل بعل 10 حد لكاتيت بستفلالي مدلوات ان تخبر مصيو بهراو حدنتنا نموحاس مسل رأس وساننا بزبل مري حساب قدام شوعات لكاتيت 2010 شومان عام تمرات أبسياتل بركت زول تجارون فتوت تجراين أبزر كبلو مبل 50 حدن عامت بعل 10 حد لكاتيت بزل مغمل كوعن مخبار كلمة مدلوات توجينهم كم زلوا محبر تجارو سمين أمريكا ندوت أبزل أخطو حبرتا فليدا ملاعتاويو نقودات كنات تجراي كم زخنا زحبرت ما تسام كل تجراوي أفتبوت آخر كبن كبر بعلو بزل مغمل كوع خبر اندما تصوي علام ازي عبي بعل مثل عرسو سنه تغارو امرغغاصن تمزابلتن سدتنياتن تغارو نمربتهم امملاسن الون غزاتاو مريت تግራይ امرغغاصن ناي بعلو عبي ترغوم كم زهلو دما تحبيرلو ناب زرزر انت مصدما تاريخاو ترغوم لكايت 10 حدن معقابن سلام هز تግራይ ናብ نور مملاسن اب زغبر صعري مرحت تግራይ حدنتو متناخيروم نهزبي كاب زلو فتنا كوصو يغباخلو نبرتي وردا سو حساسع طابيا ماروا صويعم استبحال لكايت 10 حد دحنت هز تግራይ استرغاغصلان من تغاروس تحلولان علت مخانا نرادي تግራይ اب زغلصلوانيو مسارحنا غويتوم نغس دما كم صعب اسنادي ولوم لكاتيت 10 حدا دحنነት ህዝብ ትግራይ ዝተረጋገጸላን መንነት ተጋሩ ዝተሐለወላን ዕለት ምዃና ነበርቲ ወረዳ ሶብሓ ሳዕስዕ ጣብያ ማርዋ ይገልጹ بعد 10 حدا لكاتيت لاي ናይ ደቀንሽቲ ብርሃን ወይ ከዓ ናይ መላእ ህዝቢ ብርሃን 10 حدا لكاتيت ክባል ከሎ
ماذا تأتلنا إن بهنكو تانس بيانيرنا يلبله ناي 10 حدا لكاتي مقار 10 حدا لكاتي دما عما تصبينا بخبرتنا النبعلا أبذي لبصحتنا 10 حدا لكاتي تيه لا 10 حدا لكاتي تندعي عن كافت تقولصون علي أنا عيوك كافت بقول عنا تجمير كم حدا خلي نقرينا نريا بك نبرتي وردا سو حساسعت أبي ماروا كم زقلتو لكاتي 10 حدا تجارو كم هزبي نخنبرن مثلنا نخبرن زقبر تاريخاوي تعلت يا مسبلو إذا علت نقولهم بير سباتن هزبتاتن إثيوبيا مسلم تخبيرو بسلام نخنبرو عبي قدا كم زتتعوتات يحبرو ناي بوتاتنا تاريخ لو صبو تغيرو بزح لوطينا رخينا مالي بتمرت لينا ورا بتمرتي كمنا لينا ورا حكمنا صرقا لينا ورا صرقا ولا كوابتو طابيان انت لي وصلنا يفت خلي طابيا طعمي صبو لوطي تري ليو مسل ديمقراطي شعب مجنص علبل ممرح حيزا مسيايا كابد دبيت المروه مصيم امروه دما كندي تاريخ صريحه تزوح عميناي تنبرج قونات السمبل مصفيتا خينغو احردك انستيو امسريتو محبر دق تاعتي امسريتهم كابد ديبيت دما كاو مصيم او زي ماروا دايما يام تعميتم انسم داتولا غزاغون كمغاطام كوينو غزا ودد ياصنيها حزبون ناتي كوينالا مالتي احنا كو خمت طابيانا خنغلصون تليكالنا بتناي كالي طابياتا زينا خنغلصون نخيل مسرته لمعات زبحالو علميعوم يوم تي زنبر بافريكا درجه تفرح زخونه ጨቋን ዝኮነ ስርዓት ደርግ ገርሲሶም ናብዚ ዘምጽዎ ተቀደመ ዕላማኦም او ተሳኻዓተሉ ተኻላ ዕላማ ኸዓ ማዓት ጸጋታት መጽና ንሕና ከም ሃገርና ክንመሃር ክንኦፍር كم هاجرنا كنرأى مبتنا ترجاجيسنا يخون مبر إزوم بمسواتي زمتو حدنتن تجاتاتن هزب تجراي أبزي حزوان أب كبير فتنا وديهم كم زلوا إسم نبرتي زاربو يا كفتو ناي فيدرالنا نبر وعلون زي نفصان سلازي وزي عادي تسفا مقراص لوصحلن في منسك على سدة الفلسلو كالو تصبي وصاي لغطمو كنيتاتينا زلنا تجمال للبم تخد لا تمهرك لا مچها تخدم بيل دحر تملسلو ليك الجزء دحر تمليسو خيني يسمعنا له تجرا يا بك كامل له بصورو لجرمك كايه انت يوم لخون له من كل العلم الناس يود له كسلطنو داليوم ديوم مرحتنا ابسلطان ديوم لباسلو ابترد دي لباسلو او ساعاتي كلمه توينا تجراي او قلولا ولا من وراي لي من وراي حلو تالي هالواتاي أبديت فلتر ساعات يا زلمة. إتي أب منجو مرحتي زلو زي مرددا نهزبي قد كم زلو بمتقاس حزب تجراي زخفلو مسواتي كنتو خيترف مرحتي كاب زخون أجزن العلين ربح حزبي كسرحن عدنتهم كدل دلون اتم وجناتي توعو مرحت تجراي كم تاب تيرتوريال تفصمت وعلي تمليسو مفتاح ومبرم بسم معنت لا حدا مخوعت خاطو له سب كنبرت هاي سلام كله الله مرحتنا خعا نحنا خنربسو خويننا سلام كنقسلنا خخل له ولبل حساب لنا مرحت تجراي انا حنت نجر طرح يكولهم زدلي ازي كبيد يكونن تزخبده تقلص خجمرو خلو بوحدا سبات كينو جميرو ويكعد تقدم خونس زنبره نجر وصحمو يم زحبرات سبزي زعد زي بيتيبيا درجه يزلك زلو اينه وح غيزه لمد زلوم ناي 50 عامات لمد زلوم بزحت مرحت ኣለኹምና እየኩሎም ዝደሊ ከለውና ከለው ግን ነትሕብረት ሰብሲ ሓደ ኮይኖም ንኸርእይዎ በቃ ይጻዓሩ ንክፋል ካብኦም ይምጸና በቃ ያخلنا ንሕና ህዝብ ትግራይ ምንም ይሕንከሎም ማለት በአቶም ዝመጸ ነገር ኩሉ ግዜ ኣብ ትሕቶም ኩሉ ግዜ ኣብ እግር መራሕቲ ኮይኑ ይዝኸይት ጸገም ግን ኩሉ ግዜ ካብኦም ዝምንጭወሉ መንገዲ ለሞ መንገዲ እዚ ሲዕጽዎ በቃ ናብ ታሕት ሰላም ጥራሕ ኢና እንደል سمعتي حزدمات صوت سبورت تخاتيلنا كنملس كبرتي حبلي كما مشكم مدمسنا صفر على صوا سبورت حزلكم قريبه زلخ قبرز غاهر تدله فلما او شاشاي سومن صوتا برملكو سيد اثيوبيا غانتا مقله 70 اندرتا عوتا مزغيبا لومي مسغانتا ميزان امان زغطبت غانتا مقله 70 اندرتا 43 بزخونه سفي عفرالاي نتبي تعويتام زي تخاطا لحمش عاوت خوين دما تمزغيو بأمانيل سيوم تمرح غانتا كعسيد مقله 70 اندرتا زنار وطيتا بمزغاب تركب حدا تمعراراي صوتا نحلوا ب10 نتبي اخر درجه علم اب قصلت دما مس فدرال مرما بيت إيركوس كفله كتما مس كولفي قراني كفله كتما كتصاوتيام كانتا كوسيد مقله 70 اندرتا ابز حلف عامت وانጫ كوسيد بريمير ليج ኢትዮጵያ تعويتا من برا يذكر
ምስ አህጉራዊት ጋንታ አማኒ ሱመር ግዘ ንምሕላፍ ክሰርሕ የላ ብሽክለተኛ መረስዒ ተሸብር ጽጋብ ዘፈሩ ብሉጻት ብሽክሌተኛታት ካብ ዘፈርያ ከተማታት ትግራይ ሓንቲ ካብ ዝኾነት ከተማ ዓዲ ጉደም ዘፈርየት ብሽክሌተኛ መረስዒ ተሸብር ናብ ብሽክሌታ ዝተጸንበረት በአጋጣሚ ከም ዝነበረ ትዛረብ ላ ሳይክላት ይኽል ምኽንያት ያው ሰፈር ኢና ሲልና ንዝውር ነርና ካኡ ለኾነ ጎረቤትና ነይሩ ሲሉ ሳይክል ልዝውር አሰልጣኒ ናይዝ ዓዲ ጉደም ወረዳ ማለት ሰሎሞን ይባል ካኡ ዘይታቲ ኸመይ መስለክስ ታቲ ኸስ ጎዝ ትኾን ይኺ ገለገለ ዕላማ እንተሊኪ ገለ ይብለኒ زاقونكس قالي لي زارن ما يجمر الحمد لله لأن خعنا وزوردات حزني خيد نيربو نوردا أنت نوكلنا قاوتات لا يوم صراحة خد إحنا وتأتي سمت أيام ماونتين خيننا لحشة سلنارا لما سوت تزنبيرا ونتي توسنة تجاي تخعل مسفن كان تغيره قاود حرز كنا تتخع كنا تتمسجات تمام لا سعندر تأتي ونتي ጋንታ መቐለሰ ዓንደርታ ወኪላ ብዘመዝገበቶ ውጽኢት ኬንያ ማእኸላ ናብ ዝገበረት አህጉራዊት ጋንታ አማኒ ዝተጸንበረት ብሽክሌተኛ መረስዒት እንተጽዕርኻ ዘይከኣል የለን ኩሉ ነገር ክትዕወት ትኽእል ኢኻ ትብል ብርግጥ ተጽዕርኻ ያው ጎዝ እንዲኻ ትኾነ ሓቂ ምዝራ ኩሉ ነገር ንምሰለልኻ ኢኻ ምጻዕርኻ ካብኡ ከዓ ካብ መጀመርታ ብርግጥ ደሓና ደረጃታትስ ይኣት ነይረ ካብ መጀመርታ ሒዘ ማለት እዩ ለመሰወቲ ምሰልኩ የርአካ ኣና ከኹልና ልሕሸት ነይረ እየሩ ተስፎም يا هم أكخون زعر نيرة مالتي كودة خا للسجاوي نجاسي كم تمر أياتك بشكليتا تجراي قدم توسن عمتات لمن انت نتصر بطعمي سفيح افلالا اي زلو زبلت كوينا بفلاي دما قدمينا بكورس اي مصنبارا اب كورس بي كوينا موددارا عقما نمعباي كم زحجزا تجلت قدم حزي مالت بزحت تودادرتينا نيرنا اينا بي نيرو مالت أبين إشتن عقم خا أنتني الخاك أو لاو إيه خات عبني الخا لو ممكن ياو كم ماونتينس ناو إيه خاني خا مالت زتات سكفتتني مالت بزح عواد الدس يلو لومي سايكل زورة مالت كم قدم حزي خاني نا زتات كفتتني زتات تمحيش قال إيزو بشكليتا تجراي نكعب دما أبتي مسرت نزخنا بشكليتا ماونتين كلن ورداتاتن كتماتاتن تمتا جيرن كسر حي جبا ملختي بشكليتا يامرسع التشبريو كعب تخين بشكليتا تجراي كورداتات حس خايك دمر لو مخنياتو ورداتات تلين لو لحشي كاو تخص كيسان تمزعت له بيانس نا كلو سلالاتيا كاو كلو بلبي تتحيزو لا يسل العاب بيانس عن حنا لسلنا وصلنا كابز عدزي انا تكأتك قلنا منتس كورداتات حيجس سايكل من ورداتات ستتجمر همنا أدم حزي أجلان أبي وانك أما صوب لزوجي سما مزجاب أبي العلو أكلون سنة لبنان كمنا نركب كلو أبلات كانت حساب ولا جرع التجريزهم رهنا بينا أب حصير أوان زتمسرتت غانتا كعس أجري حصاق ولا جر علتان أبو الدر وانجا مصابة بلوتوث إثنين مزجاب أب زحشة أكلون لبنان كمنا مهلاهم تتصاوتي تا غانتا يزربون قلعني هنا نحن بدرجات حزنانينا بيني وناس سنيو كام حصاق ولا جر علتان مات تصفنا لله على حرفين عمنا بزلة خوصم ناسهم بزل على درجة عنا نخدنا بزل على وتيتون نامتنا نزنولة أون بنولد صريحنا على درجة هنا صحنا نسألن. أبتي ذكاء زلور در عوتات بمخانن بلوس عمي بمرأين نبكالات عبيت كانت عتي خانة مستوات علامة كم زلوا وسخم يقلصوم. استوصلنا حدا ولا مول بملاقي هون استوصلنا تجاتين نعمل على درجة نخوض صحنا تسفاز جورنا لون كل علونا ناس تاتون تنكيرهم يصرح لهم نتسفاهم لنا على درجة نخوض صحو ناسنا البناوي كل نجار دحنا بمورال يكون باكل وقت لا لحش درجة المنزح علامنا اللي عليه بريمير ليج متواتي هذا سبور ليج نينا كاو كفت على ليج كفت نينا خيرنا على بريمير ليج متواتي تولدي معنا أسلطاني كانت حصاق ولا جر علتان تخون كانت حدش وكان تخونا سجنات ما خل بمقبار أبز حشاك رم مدلاو كم زركبون
قصالي زعقب وصيت بنمزغاب تداليون كم زلون يزارب تانا يا خمتي مانم زفلطه يا حدش غانتاي حدش هزي جميرو يا كلتا 3 عامات ግን افت مسقل عد ግራት يخونه بكالي ቦታታት بتعم تنكر زبل ناسرحنا وصبق درجاينا زلنا بتعم عوي تقول علونا ناشتي يقول علونا سلازي نمعوات بزك علينا متن بتزلنا باجتن بتزلنا عقم مسرت بمقار وصبق درجان او صبق سنه لبنان حويتنا زلنا او وينينج منتاليتي ناون زلنا كساب حزي زكايد وصواتا باونتا زغلص مخانو زغلص مرحيتا غانتا حلف تعامه بوغنو كلات زلوم تصاوتين مبقع كسارحو مخانو يزارب توددنا اسكاو شرشاي سمون ያው ውጤትና ጽቡቅ እዩ እናቱ ጋንታ ጠነካሮን በጣም ጽቡቅ ጥንካሬ ይዘለው የትም ከናው ናሽነፍና መሲናይና እጁናው ጨዋታው ውስጥ እንርከብ ነምሕላፍና ነተንከለና ተጫዋትናውን ክንዕቢ ተሞሪጾም ካውዝ ኸይዱ እና عدون عبيت بمخاني انا غانتا حصا قلاغر علتا امن دبل استدللت كوينا ب10 حاله نطبي ابساس ساي درجه تركب ناب زينا وصاي كسغر ناي مبل 26 سومص اوتا بريمير ليج انجليز لو محل اوتا ككايدو مريحت ليج ارسنال لو مش ساعه 5 مس برنتفورد كتمن كجمر عين ميكيل ارتيتا 58 ميتاوي نا معوات خلو كهلوم كمسخل تنتن سبورت مغلاط يركم برنتفورد ما ابي ميدا تكايد اوتا 18 ميتاوي كتعوتلو كم تخلتتن بيو 24 ميتاوي ما معروف زيت كفلالا كم تخلات تنتن سبورت مغلاط يركو ارسنال ب 56 نتي نتليكت مرحله برنتفورد ما ب 39 نتي اب شو على درجه تركب مانشستر سيتي تملعوت مزغابا صعبو مس ارسنال زلو افلالا نتي ناب 3 اصيباتها ب 53 نتي دما تسعبالا استون ويلا ب 50 نتي اب 30 درجه سقمتت كانتا جرماناوي توماس توهل مس هاغراوت غانتا انجليز توسخي وعلي كلت عامت احدثهم كابز حلف عامتات حيزو نهاغراوت غانتا انجليز كاسلطن صنحه ودي 52 عامت توماس توهل مس نخلت مس غانتا نخلت عامت صنحو علما كم ذا أسر بي بي سي علاو غيرو تي أسلطاني كسا وانج أوروبا 2028 مستا هاغراوت غانتا كم صنح تغليص له توماس توهل قدمي حزين عبيت غانتا بورشا دورتموند بي اس جي تشيلسي بايرن مونيخن كالوتن كم ذا سلطنما يذكر بخالي زينا أسلطان غانتا نتوغا فورست انجليزاوي شاون دايش كابا سلطانتو تباريرو اتي أسلطانين حدا عامتين نتا غانتا مريح وايو هبدا حزوان غانتا نتوغان فرس ب 27 نتوي مبل 17 درجه زلا خوينا اب حدغا مراد كاب زلا ويست هام يونايتد ب3 نتو طرحيا مريحه زلا اب مودعتام جيمس ميلنر زبزحات صواتات بريمير ليج انجليز بمسلاف كروسن تمعراريلو يارد قبل زغير James Milner against his former club equals Gareth Barry's record of Premier League appearances 650 زخونه سب مستر زخل عامت اب صوتا مصنح خانتا يزبل حتو كقربو لخلو ميلنر بخرعات زملسون تدغاغامي ززارون ريتولم معلتاوي اب صعريه كل غزه كم حيشفتن لعل كله كاب مهسيتي نصا مخاني عدلنياي الكلاو مستخعمو اي قربون اب مغاغباي دما ازي قدوس يبل like you're earning the right to be part of this first team. You know, I'm 16 years old. I've been in the academy. We got allocated players and ازي مجلس حدا بروفيشنال سبورتنيا زمال استبحالو كخوب غانتو برايتن اب مبل 26 سومن قطمات بريمير ليج انجليز ناب فيلا بارك تغعيزا بزكايدو تصوتا تغيروا بمتاو تاريخ صريحهم نبر ود غانتو غاريز باري اب بريمير ليج انجليز 653 صوتات بمسلاف حيزو صنحه خبر دما تمعراريم قدم 24 عامه بيلو مس ليدز يونايتد كتصاوت جمره ميلنر غنا ود 16 عامه كوينيو فلما يصوتو كايدوم እታግጥም ንሳ ናብ ዝሕዘሎ ታሪኽን ግዘ ጸውታን ተብጽሖ ምዃና ወላ ሓደ እኳ ዝግምታ ይመስለንን ምኽንያቱ ሲ ዝበዝሑ ተጻወቲ ገና ኣብ ንእስነቶም ብሰንኪ ማህሴትን ኣነባብራ ከይዲ ወይ ድማ ላይፍ ስታይል ኣመጋግባን ኣልኮላዊ መስተን ካብ ኩዕሶ እግሪ ብኣግኡም ዘሎ እዮም ዝኹሉ ፈተና ሚልነር ብኸመይ ኣምሊጡ ብዙሓት ርእይቶ ሂቡ እዮም ነበር መጻወቱ ግሌን መሪ ንሱ ኣብነታዊ እዩ መስሕድሕድ ጸወታ ይላመድ ድሕሪ ጸወታ ግዜ ዕረፍቱ ብኣግባቡ ይጥቀም ኢልዎም ነበር ኮኸብ ፕሪሚየር ሊግ እንግሊዝ ጀረሚ ደፎ ድማ
ንመናእሰይ ተጻውቲ ኣራኣዩ ድሕሪ ምባል ድሕሪ ጸወታ ኣብ በረድ ተኣሊኹ ነብሱ የነቃቅሕን ከም በሓድሽ መትንታቱ የቀላጥፍን ኢልዎም And when you've got to do a yoga class or you've got to get an ice bath, some of the pros, and we've both seen it, would have been, oh, that's not for me, I'll stick to what I do. It's so important for young players to see that because 632 games at the top level, that's some achievement. كلتشن عسرتن مس أستون فيلا بولس منسي تسعة بريمير ليج إنجليز دحر معواتو ناب مانشستر سيتي زمرح ميلنر كلتا بريمير ليج كالوت واناجون عتيرو بدحر إدما ناب ليفربول مرحمو بريمير ليج تشامبيونز ليج أوروبان بموسخ مس كلتا جانتات بريمير ليج تعوت تسعة يكونم كاب مسمر كل خارج كساب تسعة في المأخل متكعن النغيرة بمتصوات تي بقليلو زي بتصحن وحدات راح زغلون زبز حق طمات بريمير ليج إنجليز بمسلاف أرستخوين كاب ميلنرن غاريز بارين قاتلهم دما ريان جيجس فرانك لامباردن ديفيد جيمسون اتم زبز حق طمات بريمير ليج انجليز استسلفوا تጻውتيهم It's Milner to strike. That is perfection. ማርከስ ዝኸርኩም ኣድመስትና ሎማዓንቲ ዝሓስኩም ጸጸባ ስፖርት እዮም መስል ነይሮም ስለዚ ተኸታተልኩም ናይ መስግን ሰላም زينات حد ساعات راديو تكراي أبستاذ ديمقراط سماعتي أستير قبرسلس مسترنياتي كنشال زعلت حبرناكم تانيحنا مدوات راديو تكراي قد سألت يوم سسنا ينعخم